سميتي عبد الغفور الطاهري، je suis un stagiaire d'audiovisuel في centre L'Oréal. علاش اختاريتي التكوين السمعي البصري مؤسسة لوريال؟ اختاريت التكوين السمعي البصري في مؤسسة لوريال حيت كتوفر لينا جميع الاحتياجات ديالنا، وكتوفر لينا matériel و l'équipe complète باش نتمكنوا من ال domaine هذا ونطوروا فيه اكثر. واش تحققوا التوقعات ديالك من هاد la formation؟ بالنسبة للتوقعات ديالي من هاد ال formation، تحققوا بعض التوقعات، ولكن بعض التوقعات باقي ما تحققوش. مازال عندنا des parties باقي ما انتريناهمش وباقي ما كملناهمش. واش راضي على التوازن بين التكوين النظري والتطبيقي la formation؟ بالنسبة للتكوين النظري والتطبيقي كاين توازن بيناتهم اللي كيخليك اكثر تتعلم حوايج ماشي غير نظريا بل تطبيقيا. اشنو هما وسائل التجهيزات التقنية اللي كتوفرها المؤسسة؟ كتوفر لنا المؤسسة مجموعة من التجهيزات، منهم les softbox، تنوع ديال les caméras باش كتخلينا نخدموا كاع الكاميرات وما نحصروش في نوع واحد من الكاميرات. واش كتحس بانك قادر على دخول سوق الشغل بعد التكوين اللي درتي؟ بالنسبة لسوق الشغل يمكن لي، حيتاش دابا وليت عندي دراية بهاد ال domaine هذا وعارف جميع ديال الخبايا ديالو، يمكن لي ندخل سوق الشغل اريحية.